لارا، اشهر 5 خرافات عن النوم. هلا هي ما بعرف إذا صح ولا لا، بس انه النوم الظهر ما عاد يخليك تنام بالليل. في عالم ما فيها اذا ما نامت الظهر. هلا هي موجودة؟ موجودة بالتمام والكمال، بس في شيء مشابه لها يعني. هو النوم أكثر من 8 ساعات مضر، فنحن okay نجمعهم مع بعض عشان أحسب لك إياها صح. بدك تغشش رفيقك علنا. النوم أكثر من 8 ساعات بضر. طيب القهوة ما بتخلي الواحد ينام. أنا عندي أختي مجهلة تحية تشرب قهوة وتنام، بحس هي خرافة. صح، القهوة بتمنع النوم تماما. هي خرافة صح. المركز الرابع. شو كمان؟ الشخير، العالم بيقولوا انه دليل على نوم عميق، بحس او تعب او كذا. هلا هو تعب ممكن، ما بعرف. لا اكيد هو مشكلة تنفسية، مشكلة شخير علامة على نوم عميق. موجودة. لا. okay. المركز الثالث. ما عاد خطر على بالي شيء. النوم أكثر من 8 ساعات مضر. النوم بالنهار يمنع النوم ليلا. الشخير علامة على نوم عميق. القهوة تمنع النوم تماما. وشغله هي والله بدي اذكرها، يعني هلا المتابعين بيكملوا لنا لسه اذا في شغلات. يعني الارق دليل على وجود مرض نفسي. معبعين احنا لكن امراض نفسية. شلون؟ شلون؟